هلا متابعين. اليوم رجعنا لكم بقصة تتكلم عن سجن كبير. ياما سمعنا عنه وشفنا أفلام ووثائقيات تتكلم عن هالسجن والمساجين اللي كانوا من أخطر مساجين العالم وأكثرهم إجراما. السجن هو سجن الكاتراز. هو سجن أمريكي فيدرالي موجود بخليج سان فرانسيسكو بالولايات المتحدة الأمريكية، واللي يكون موقعه مبني على صخرة فوق جزيرة الكاتراز اللي تحيطها المياه من كل جانب. تم تأسيس سجن الكاتراز عام 1934. بالبداية كان مكان مؤقت يحجزون به المجرمين اللي كانوا يتمردون أو يحاولون الهرب أو يقومون بأعمال شغب ومشاكل، حيث يتم نقلهم لسجن الكاتراز اللي تحيط المياه من كل جانب، يقضون فترة حكمهم حتى يؤمنون أن الهرب ممنوع وأنه شيء مستحيل، وبعد ما يتعلم المساجين الانضباط يحولوهم إلى سجن عادي. تقريبا الهرب من سجن الكاتراز كان يعتبر مستحيل، لأنه من الطبيعة فالسجن محاط بالمياه من كل جانب، واللي كانت باردة ومليانة بسمك القرش. أما من الموانع الثانية فإن السجن كان يحرسه 90 حارس حراسة مشددة ليل ونهار، إضافة ل6 أبراج مراقبة تمسح الجزيرة والمياه ليل ونهار. رغم هاي الموانع إلا أنهم حاولوا أكثر من مرة المساجين الهرب من السجن، لكن ما نجحت ولا محاولة، ودائما كان يتم القبض عليهم ويتم إعدامهم. بعام 1963 تم إغلاق سجن الكاتراز نهائياً، ونقلوا المساجين الموجودين لسجون ثانية، وتحول السجن إلى منطقة سياحية بفضل مكانه الرائع اللي واقع على قمة صخرة ووسط جزيرة محاطة بالمياه من كل جانب، وتتمكن الزوار من التجول داخل السجن الرهيب. أخذنا لمحة بسيطة عن سجن الكاتراز، خلونا ندخل بتفاصيل قصتنا اللي حدثت داخل أروقة هالسجن. قلنا إنه السجن كان يضم أكثر المساجين خطورة ودموية يقضون فترة عقوبتهم، وبعدها يتم نقلهم لسجون أخرى. متفقين؟ زين. كان التعذيب اللي يستخدم للمساجين جدا بشع، لأنه سجن الكاتراز كان معروف بالقسوة. المساجين اللي يقضون فترة عقوبتهم داخل هالسجن، عندما يكمل مدة عقوبته ويرجع للحياة، يرجع بشخص ثاني. شلون؟ يعني شخص غامض بس يسكت، وبعدها يدخل بحالة اكتئاب شديدة، وأخيرا يكون مصيره إما منتحر أو مجنون. بلاغات كثيرة تسلمتها السلطات الأمريكية عن التعذيب البشع اللي يتم للمساجين داخل السجن من قبل منظمة حقوق الإنسان، إلى أن بالأخير تم إغلاقه نهائياً، لأن السجن لازم يكون للإصلاح والتأهيل مو للتعذيب. أكثر اللي خرجوا من السجن تكلموا عن قصص السجن المرعبة حدثت داخل أروقة السجن، حول ظهور أشباح شريرة تعذب المساجين وخصوصاً بالليل. بعد هالأقاويل اللي ظهرت على السجن وظواهر خارقة للطبيعة وأرواح شريرة، تم فحص السجن من خلال أجهزة متخصصة بكشف الظواهر غير الطبيعية اللي كانت نتائجها دائما إيجابية، وأكدت أنه توجد عدة نشاطات شريرة داخل السجن مجهولة المصدر. حراس السجن أكدوا أنهم كانوا يسمعون صرخات من غرف السجن المظلمة بالليل، وأصوات بكاء وأحيانا ضحكات. كل فترة يحتاج السجن حال أي بناية إلى ترميمات، ويحتاج العمل
بيها ليل إلى نهار حتى يتم إنهائها بسرعة. الأمر اللي خلى العمال يسمعون صرخات وأصوات بكاء عالية وما كانوا يعرفون مصدرها منين جاي. العمال أكدوا أنه هم كانوا يشوفون خيال سجين يمشي والسلاسل بإيديه ورجليه، وأحداث غير طبيعية هواية شافوها أثناء فترة عملهم خصوصا بالليل. قلنا أنه السجن صار مزار سياحي مفتوح بالليل والنهار. السواح اللي دخلوا السجن بالليل أكدوا سماع أصوات هواية غريبة من داخل السجن، وكأنما صوت شخص يجر شي ثقيل ويمشي بيه، على الرغم أن الغرف خالية من أي أثاث أو مساجين. فشنو مصدر هذا الصوت؟ أحد المساجين بعد ما تم إطلاق سراحه وقضى فترة العقوبة بسجن الكاتراز قال إنه كل ليلة كان يشوف مخلوق كلش أسود وكأنما محروق وعيونه متوهجة مثل النار. كان يجي يوميا ومعاه مخلوقات تشبه له ويبدأون بتعذيب المساجين. القصة ما انتهت والمفاجآت الجاية راح تصدمكم. المفاجأة هي أنه بعد ما اعترف هذا السجين باللي شافه داخل غرف السجن المظلمة، عثروا عليه محترق بشقته، وكانت علامات الرعب والخوف واضحة جدا على ملامح وجهه. الغريب أنه على الرغم من أنه السجين كان محترق بالكامل إلا أن المكان ما كان بيه أي أثر للحريق. فشنو اللي صار للسجين خلاه يكون بهذا المنظر المحترق بدون أن تبين على المنزل أي آثار للحريق؟ أحداث غريبة هواي تسجلت من السياح اللي يدخلون للسجن، فبعضهم قال إنه سمع أصوات صراخ وبكاء نساء، على الرغم إنه السجن ما كان أصلا مخصص للنساء. منين إجت هاي الأصوات وشنو كان مصدرها ما حد يعرف. أكثر الأحداث غرابة سجلها سائح وزوجته عندما كانوا يتجولون بالسجن عام 2015. قالوا إنه هم لمحوا شبح امرأة يتحرك داخل السجن، وإنه هم صوروا الشبح وكان واضح جدا، وعرضوا الصورة على السلطات اللي أكدوا إنه المرأة الشبح كانت موجهة نظرها على الكاميرا وكأنما هي تقول صوروني. كل اللي اشتغلوا بالسجن أكدوا إنه أساليب التعذيب ما كانت قوية لدرجة إنه تصدر من المساجين صرخات وخصوصا بالليل. بعد كل اللي سمعتوه عن خوارق السجن والظواهر اللي سجلها كل من دخل السجن أو خرج منه، سواء كان حارس أو عامل أو مسجون أو حتى سائح، ما زال السجن مزار سياحي يتردد للآلاف حتى يشاهدون الغموض اللي يحيط غرف السجن. تم إنتاج أفلام كثيرة تتكلم عن سجن الكاتراز ومحاولات الهروب، واللي حاولوا مساجين هواية الهروب من سجن الكاتراز وباءت أغلب محاولاتهم بالفشل. وأفضل هذه الأفلام هو فيلم الهروب من الكاتراز، وأيضا فيلم ذا روك الصخرة. راح أخلي لكم صور الأفلام بالفيديو للي يحب يتابعهن. هذه كانت قصتنا لليوم، أتمنى تكون عجبتكم. تابعوني وشكرا.